وفين السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم الاخوان جبت لكم واحد الموضوع اللي مهتم يدير لاشين في اليوتيوب واللي ديجا عنده لاشين في اليوتيوب. مرحبا بك، نعطيك اهم الشروط والتحديثات ديال السنه المقبله واللي هي 2021 اللي دارتها اليوتيوب. بطبيعه الحال ماشي حنا اللي درناها، كلشي على اليوتيوب. والبنود او التحديثات او الميزاجور ما كنقراوش حنا، كنصيفطوا لينا ميساج كنلقاو البنود كثير، كنزلو حتى كنلقاو وافق. كتضغط عليها وما تقرا حتى حاجه. ملي كتلقى شي حاجه متغيره في اليوتيوب كتصدم، ولا شي حاجه ضاره كتصدم حيتاش ما قريتيش البنود. وتسنى راه ما كايناش تما بلا وافق سوا بيتي سوا ما بيتي. المهم التحديثات اللي دايره اليوتيوب في 2021 الاخوان تحديثات صراحه ستكون مضره شيئا ما فقط. الا كنتي اول مره كتشوف هاد الكماره هادي ما تنساش ابونا، الله يرحم باك، ابونا في لاشين، ودير لينا لايك باش نقدر نلوح لكم الجديد، وشي كومونتير ضروري شي كومونتير تقولوا لنا كي جاكم الفيديو. هذا الفيديو دابا بغيتكم تقولوا لي دابا في كومونتير كي جاكم، واش نبدل شويه في النيفو، واش نبقى بنفس الروتين، بنفس الرتابه، بنفس الايقاع. 3 2 1 اليوم جبت لكم البنود اللي دارتها اليوتيوب في 2021 واهم الشروط. ديجا سقسي ليها الخبر ولكن ما عرفتيش واش هي صحيحه ولا خاطئه. تبع معايا الفيديو حتى الاخر الا بغيتي تعرف كلشي على التحديثات ديال اليوتيوب. في 18 نوفمبر 2020 المهم لاحظت اليوتيوب واحد الاعلان واللي غيشمل جميع مناطق العالم في منتصف 2021، وعنده ثلاثه د البنود. الاخوان ثلاثه د البنود ما خصكش تخطيها ولا خصك تحترمها بزاف منك، سوا بيتي سوا ما بغيتي. دابا هاد التحديث اللي لاحظت اليوتيوب في 18 نوفمبر 2020 خدام في ميريكان بوحدة الدولة ديال ربما اللي فيها المركز ديال اليوتيوب خدامة به حاليا، واللي عنده ثلاثة د البنود الاخوان. اول بند الاخوان هي ان اليوتيوب غدير الاعلانات في جميع القنوات ديال اليوتيوب. عرفتوا دوك الاشهارات اللي كتقولوا ضارين، لا ما تاخذ فيهم والو، خصوصا واحد الدري سميتو يوسف هو صاحبي كيقول لك ما غتاخذ فيهم والو، غير كينقصوا ليك ناقص 10% داكشي. راه بالعكس راه كتاخذ فيهم، كتشد فيهم الدخل. ولكن اليوتيوب دابا سوا بغيتي ولا ما بغيتي، يعني جميع القنوات غدير فيهم اليوتيوب الاعلانات ديال الشركات الكبرى، يعني داكشي. المهم الاخوان سواء كانت القناه ديالك متفاعله، يعني دخلتي معهم برنامج شركاء اليوتيوب واللي هو الاخوان تحقيق الربح، الاخوان تحقيق الدخل، كتاخذ شي شويه شي حاجه ماشي شي حاجه. يعني كما كنعرفوا اليوتيوب يعني داكشي اللي كياخذوا فيه قليل الى درجه اقل. يعني الا بغيتي تربح غنقول لكم الفيديو اللي غتربحوا فيه، ولكن تسناونا وصلوا هذا الفيديو هذا اكبر عدد في اللايكات على الاقل، وتابوناو عندي، و المشاهدات خصها ترتفع باش نلوح لكم كيفاش غتقدر تربح في واحد الابليكاسيون اللي كنستخدموه كاملين كنستخدموا هذا الابليكاسيون، ولكن غير كنضيعوا فيه الوقت. واورانج ولا اتصالات وانوي اللي كتربح منا، وحنايا غير يعني حالين فمنا داكشي ما متسوقينش. دابا غنوريك واحد الاستراتيجيه اللي غتقدر تربح فيها انت ولا انت اللي كتشاهدي معايا. ولكن هذا الفيديو هذا بغيتو يطلع من ناحيه المشاهدات واللايكات ولي زابوني، ولا بغيتو نرجع لي صابوني كما هما وبان لكم نرجعوهم، ما عنديش مشكل، غير لهم اخفاء. يعني سواء كانت القناه ديالك مفعله، يعني من دخلتي معاهم تاخذ شي شويه، ولا ماشي مفعله، يعني
حققت جميع الشروط واللي هي 4000 ساعة و1000 مشترك عندها، ولكن ما بغاتش تاخذ من عندهم شي حاجه. راه كاينين هاد القنوات هادي كاينين يعني ما مهتمينش بالربح من اليوتيوب، كيروحوا يعني في سبيل الله الناس كتاخذ معلومات وكتمشي في حالها. عندهم قنوات مفعله وما كياخذوا حتى دخل من اليوتيوب. اللي كدير القرشين ديالك كتدخل معاهم، كتدخل شركاء اليوتيوب، كتكون عندك كتدخل في الادسنس، يعني كيصيفطوا ليك كتدخل عندهم وكيقولوا لك واش بغيتي تفعل الاعلانات. ملي كتفعلها انت كتاخذ شي شويه من هاد الاعلانات. ملي ما كتفعلهاش غديرها ليك اليوتيوب وما تاخذ فيه ولو سنتيم الاخوان. عرفتي سنتيم ما تاخذهاش اليوتيوب اللي كتربح من داكشي وكدير الخزينه ديالو. وما بالنسبه للقنوات اللي ما عندهاش ما كملاش الشروط واللي هي 1000 مشترك و4000 ساعه ما غيكونش عندها اي مشكل. البند خاص باللي كملوا الشروط، سواء كان مشارك عندهم في برامج شركاء يوتيوب او لا. وهاد الحاجه هادي ديال الاعلانات مزيانه لليوتيوب، اولا كتشد فيها الدخل ديالها وما كتقسموش مع حتى واحد. ما تمشي تعطينا غير 10 ريال، لا ما تاخذ فيها ولو سنتيم الاخوان. المهم الاخوان وزوين لهادوك الشركات اللي كيدير الاعلانات، يعني الاعلانات ديالهم غتشهروا غيبينوا في اي مكان في اي فيديو غتلقى اعلان. مثلا راه انفينيكس خرجت واحد النوع جديد، ولا هواوي خرجت واحد النوع جديد، ولا مثلا غير كورسي ولا بيكالا خرجت واحد النوع جديد. يعني بهذا الشيء الناس كيمشيو كيشريو، سواء كان صغير ولا كبير، والله راجل كبير في السن، يعني كلشي كيشوف الاعلانات. هذه القضيه هذه زوينه وما ضرش باللي داروا تفعيل الاعلانات. ضروري ديروا تفعيل الاعلانات قبل ما تحطوا لكم اليوتيوب وما تاخذوا والو. ملي كديروا تفعيل الاعلانات راه كتشدوا شي شويه من الاعلانات، واللي ما كديروهاش وملي ما كديروهاش راه ما تاخذوا فيها ولو سنتيم الاخوان. يعني انت دابا كملت الشروط سالبي دير تفعيل الاعلانات. ضروري دير الا بغيتي تاخذ شي شويه من ناحيه جوجل ادسنس ولا من ناحيه الاعلانات، سلبي فعل الاعلانات باش تاخذ قبل ما ديرهم ليك اليوتيوب وتطيح اكبر مشكله واللي هي تربح اليوتيوب على ظهرك انت. والبند جوج او البند الثاني يا الاخوان متخصص يعني غيضر صحاب الرياكشن. الرياكشن جابت لكم اليوتيوب واحد البند غيقضي عليكم نهائيا، واللي هو عاد ممنوع اي واحد يمشي ياخذ شي معلومات من عند ديال شي واحد ويجيبها ويهضر عليه ويطلعها معاه، ولا ما عرفت كاع، الا يسبوا ولا داكشي كامل حيدته اليوتيوب، ولا غير تهضر عليه مثلا عنده ولا اش كيدير. لا المهم الا شافوا صاحبو هذاك الفيديو دار لك الابلاغ راه غتسد لك لاشين ديالك بمعنى الكلمه. لاشين ديالك راه غتسد الا يعني كلشي على الديكلاراسيون ديال هذاك الشخص اللي دويتي عليه. داكلارا بيك راه غتسد لك لاشين، ما ديكلاراش يعني الا كنتي كتسبو بطبيعه الحال غيدير الابلاغ وغتسد لك لاشين بلا ما تمشيو غالطين الاخوان. يعني غتشوفوا الرياكسيون كي دايره غنبدلوا من المحتوى ديال بين قوسين تفاهه من الرياكسيون للثقافه. تعاونوا معنا نوصل المعلومات للناس بوسيله افضل واللي هي ماشي وسيله ديال السبان ولا شي حاجه. تعاونوا معنا الاخوان، تعاونوا معنا. والبند الثالث الاخوان كيخص الاخوان الضرائب خدامه في جميع الانحاء ديال خصوصا امريكا اللي خدامه بهم. يعني غنشرح لكم القضيه كيفاش دايره. صانع محتوى في امريكا او الولايات المتحده الامريكيه اللي كياخذ شي حاجه من ادسنس كيمشي يخلص على داك الفيديو ديالو الضرائب. وحنايا في الدول العربيه او دوله المغرب ما تمش الموافقه على هذا القانون هذا واللي هو تخلص الضرائب من الربح من الانترنت او اليوتيوب او الادسنس. هذا الشيء ما تمش الموافقه عليه. اذا كنتمناو يبقى الحال على هكذا، ما يغيروش الراي ديالهم ويديروا الموافقه ويطيحوا صناع المحتوى في مشكل ديال يخلصوا الضرائب. يعني اي ربح كتاخذو من اليوتيوب راه عليه ضريبه، ما تمشيش غلطي لا تم الموافقه عليه. اي ربح كتاخذو من اليوتيوب سواء كان من واحد فيديو راه عليه ضريبه ربما ستكون مرتفعه. انا لله ود احمد
انتهينا من البنود وغنمشيو للشروط واللي هي اهم حاجه. كيجي شي واحد كيقول لك الشروط ديال اليوتيوب اللي هي 4000 ساعه و1000 مشترك تغيرت 2500 مشترك ل 8000 ساعه. غنقول لك غير كتخربق، الشروط بقات كما هي وما خرج اي تصريح من عند اليوتيوب. يعني دخلت انايا قلب في المنصه ديال اليوتيوب ما لقيتش هادشي، يعني اي تصريح ما خرج من عند اليوتيوب كيقول بلي غتبدل الشروط وغدير فيهم 2500 مشترك و4000 ساعه في 2021. ما تمشيوش غادي الاخوان غتقول لي يلا راه كاينه شي رساله صيفطها لي لليوتيوب نقول لكم ما تيقوش داكشي. اي حاجه كتجيكم في الايميل اغلبيتها ما تيقوش، راه خبر مفبرك. الا جيتي من ناحيه تقرا هذيك الرساله اللي صيفطتها لك اليوتيوب انت اللي كتقولها غتلقى اخطاء املائيه. واليوتيوب راه ماشي نقولوا كتعرف اللغه العربيه كدير ترجمه، والترجمه راه ما فيهاش اخطاء املائيه بتاتا. مثلا على كدير فيها هي عليا، ومطلوبه بيكتب هذا اللي صيفط لكم الايميل في الايميل مطلوبه دار مطلوبه. يعني كما كنشوفوا راه هنالك اخطاء املائيه، واليوتيوب راه ما كطيحش بهذه الاخطاء. الاخوان كنقول لكم اي حاجه يعني كيجي شي واحد بغى يضحك على الناس كيصيفط بحال هاد الميساجات وكتيقهم. الشروط ديال اليوتيوب مازال ما تبدلاتش، وكنتمنى الحال يبقى على هذا الحال حيتاش الى وصلوا على 8000 ساعه. راه نتلاقاو في فيديو جديد، موضوع جديد، فكره جديده ان شاء الله، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. ما تنساوش تابوناو لايك الفيديو، وبغيت التعليق دابا تقولوا لي كيفاش جاكم هذا الفيديو. تشاو.